السلام عليكم، مرحبا بكم. اخر mission خليناها فاش شديتو داك الجرحى البويزاكال ورجعتو نتوما للزاك، ديك la mission البطلة الشهمه. السلام عليكم. إيه، ملي رجعنا للزاك صافي كنتسنى تكون شي حاجة، علاش مشيتو، علاش سميتو، جاب الله ما كاين والو، يعني الدنيا هانية. ومن بعد واحد النهار مشينا لسميتو، نمشيو للجديرية، الجديرية باش يخرجوا les unités ديالنا باش يتعرضوا للبوليساريو. كان غيدوز capitaine علي نجاب، الله يرحمه، دابا راه سمعت بان توفى الله يرحمه، اللي كانوا طيحوه جهة سمارة تقرا الشبايبيين. كان في المهمة ديال الاستطلاع وطيحوه بالصام S 300. راه دابا عارفين الناس S 300. كانوا طيحوه وشدوه، انما كان بعيد على ديالنا وعلى سميتو. داو زعما خرجوا با يخرجوا les unités من الجديريه باش يتعرضوا له في الحصيات فوق توكات الراس ديال المنبع ديال الساقيه الحمراء. خرجنا مشينا بتنا في سميتو الصباح بكري، خرجوا les unités، وكان واحد المشكل ديال les mines، ديك الطريق كلها ميناوها، تنمشيو نجيبو les blessés. Les blessés كديهم البيما البويزاكارن، تقريبا واحد ال rotation فيها ثمانية ديال تسعود ديال les blessés. مشينا هزيناهم، معاهم واحد القبطان مضروب les éclats ديالو في الراس، داروا له الفاصمه، ولكن هو حالته مزيانه. جبنا دوك les blessés، ركبناهم في الطياره، ديكولينا. دار الدورة جا واحد l'obus، قذيفه ديال 120 مليمتر في البلاصة فين كنا. بقى تيقول لي هذاك القبطان: شوف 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 شوف. قلت له: ماشي ديالنا، ماشي ديالنا. مشينا ديناهم للجديريه، داتهم البيما البويزاكار. وهاد المعجزه، هاد القصة ديال هاد الناس، الله يرحمهم ويوسع عليهم، ماتوا في سبيل الوطن. وصلوا للبويزاكار، داروا لهم les soins اللي خصهم يديروا، صيفطوهم لل CMC في مراكش، سبيطار العسكر اللي حدا la base في مراكش. ركبوهم في l'ambulance مع داك القبطان، كان هو ال chef de bord حدا الشيفور والاخرين راكبين. مشاو لدوك الفيراجات ديال بويزاكارن، واحد الطريق خايبة بزاف، يعني فيها les virages، فيها les ravins، فيها يعني راه اللي عارف داك الطريق راه عارف كي دايره. مشاو لقاو واحد l'accident، كسيده شي كاميو في ال ravin تما. وقفوا، هبط للشيفور وهبط داك القبطان، تيطلو واش نسى ما دارش ال frein à main. L'ambulance رجعت، l'ambulance هودات في ال ravin، ماتوا مساكن كلهم بثمانية. وكنقول شوف، كانوا غادي يموتوا معنا بداك القذيفه اللي طاحت اللي هزيناهم، ولكن حنا مازال ما بروغرامينش باش نموتوا، l'équipage وداك القبطان. وعاود جاو سميتو بويزاكان، هذاك القبطان والشيفور مازال ما خصهم يموتوا، مشاو هما بثمانية ماتوا. سبحان الله، راه اللي غيموت غيموت، اللي طوالو العمر غيطوالو العمر. راه الظروف تتلعب الدور ديالها والعمر بيد الله. مشينا كملنا، شدوا يومين وهما معرضين تما باش ما يدوزوا، لان كيدوزوا من الحصيات على قرارة الكرشة، كراب بوعميرة، وكيدوزوا لتندوف، وتما تنقولوا له ال carrefour، carrefour يعني سميتو ديالنا، تيدوزو منها الى غاديين العين بنتلي وتيفاريتي وبير الحلو سميتو دو ال convoi. وهادوك تيقطعوا، تنقول ليه حنا تيبان بحال جوج طرقان كروازين. الساعة ما حصلوش عليه، داوه ولاد الحرام ولا خبعوه تما سميتو. وفاش راجعين دخل معنا واحد في الراديو كيسب، يماكم غدا باباكم نقتلكم الى قتلكم الله، هذا ندير الكلاب الحسنة هذه. بوليساريو ماشي بوليساريو، كيهضر باللهجة الجزائريه. قالت له السي واش ما كتعرفش شي هضره من غير الكلام القبيح والسبان والمعيار؟ هذا الشيء راه دلالة على التخلف، على بنادم ما ناضج. احنا في الحرب ماشي في سميتو. والسبان راه كانوا مصر دايرين اذاعة تيسبوا المغرب، والمغرب دار اذاعة تيسب مصر، اش قداو بها. ومصر هما السبب ديال حرب الرمال، العداوة بيننا وبين الجزائر اللي كيحسبوها هما عداوة، راه سببها مصر. مصر هذاك جمال عبد الناصر اللي كحلها على العرب، بغا يبينهم وسميتو. هما كان عندهم عبد الكريم الخطابي الله يرحمه، بطل ولا كل الابطال في التاريخ، العالم كله كيشهد به. حرص بليون بالمعقول، خلى دار فيهم génocide، وهو راه كان sergent في العسكر ديال اسبانيا. نطرشو واحد sergent اخر نصراني بحالو في ال grade، وطرشو ما رضاش. ديك الليلة جمع بني عمو هجمو هذاك ال bataillon، حيدوا له السلاح ومشاو ولا مناضل. في وقت ما جاو صبليون كيحيد لهم السلاح ويقتل فيهم ويتشجع حتى ولا. وليوطي هنا في الجنوب خلاه، لان خلاه باش يهلك صبليون، لان كانوا هما عديان وما كيبينوهاش. خلاه حتى نحر صبليون، حتى خلاهم على سميتو، تضربوا بال chimie كاع الدواور ديال الريف. ناضوا سميتو. ديك الساعة ملي غلب صبليون ناض ليوطي شدو، ولا عنده صبليون من لهي وليوطي من لهنا، وشدو تروندا ليوطي، تروندا لفرنسا، لان الا شدوه صبليون غادي يحرقوه. داكشي اللي دار فيهم ما يتصورش، الله يرحمه ويوسع عليه. ناضو هزوه داوه للحبس، فين؟ في l'île de la Réunion. بقى تما في l'île de la Réunion. الصحافة قال لهم انا ديوني لبلادي، الحبس البلادي، ولا ديوني لبلادكم، لاش سايبيني لهاد الجزيرة هذا؟ ملي قوى عليهم الصداع جابوه في ال bateau، وصلوا لقناة السويس، سهلوا له يهرب، سهلوا له يهرب، هرب وعائلته ومشى لمصر، عطاو اللجوء السياسي في مصر، وبقاو تيعمروا له في مخو. ديك الساعة جمال عبد الناصر بغا يدير كاع العرب كلهم دولة وحدة، تحالف مع سوريا، وقتلوا سميتو الملك ديال اليمن، واخا قال لهم هاني معاكم قتلوه. بدا تينحس في سميتو في المغرب. الجزائر شدوها، لان بن بله ملي استقل ولا ماريونات في يد الجزائر، في يد المصريين، المصريين اللي عاونوا زعما الثوار الجزائر تا تا تا، وداكشي كله combine ديال فرنسا. وهذوك الثوار ديال الجزائر قال لك ملي شدوا الاستقلال داروا بن بله هو الرئيس، راه تيقريهم بان بومدين هو الرئيس الاول، والرئيس الاول هو فرحات عباس، وتنصب هنا في المغرب. نادوا هما باش فرنسا كتلعب هاك وهاك، نادوا داروا هذا سميتو، داروا هاد les FLN. Les FLN راه ما استقلوش، راه عمداء ديال فرنسا وكيلعبوا على الجزائريين الى يومنا هذا، ما هما الا خدامين عند فرنسا. اللي تحرك كيقلبوه يديروا واحد اخر، ولاو كيديروا اللي قالت لهم فرنسا. الا قالت لهم سبوا المغرب يسبوه، شكروا المغرب يشكروه، راه ما عندهم حتى شي décision. الجزائريين في يد فرنسا، وهما اللي كرياو بوليساريو، هما اللي داروا هذا الشيء كله. سميتو خلاو مصر الدفع بن بله باش يدير حرب الرمال. حرب الرمال اللي دارت في 63 ماشي المغرب اللي ظلمهم. عين الشعير، في عين الشعير راح السي بيضاء. يسمعوا القدام، واحد البير ديال المغاربة في البلاد ديال المغرب، ولكن مهم الجزائريين اللي ساكنين، جزائريين كلشي كان ديال المغرب، غير الحداده ديال فرنسا اللي سميتو، وتيسقيو من ذاك البير. ناضوا حرشوه، قالوا له جمال عبد الناصر خصو يدير مع المغرب، ما سوقر له حتى حاجه، بغى يجيه من تما، لقاه مع الجزائريين، قتلوا واحد المخزني هو اللي كيمثل l'autorité في ذاك البير، جاو قتلوه. المرحوم الحسن الثاني زعل، صيفط العسكر، هي ناض الحرب، ودخلتي عندي لبلادي وقتلتي وتستولى على البير. يعني صيفط لهم دريس بن عمر، ما فات ليهم طن طن طن، شدوهم كاملين. يعني مصر ديك الساعة كتصيفط السلاح والخبراء، وزغبا الله صيفطوا الخبراء واحد خمسة ديال الضباط كبار، منهم حسني مبارك كان تيمثل l'aviation، باش يجي يعطيهم الخبره. هزهم واحد l'hélicoptère ديال الروس قديمه، جابهم le front زعما باش يڨيديو ويعاونوا، وغلط وجا حط في واحد الدوار في عين السعير ديال المغرب فيه مغاربه، حطوا قطعوا يعني سكتوا الموتور، هبطوا الاخرين تيشوفوا ال drapeau هو العدو، تعرب عليهم موالين الدوار وكلشي، شدوهم بخمسة بهم. وهذيك الطيارة راه باقا هنا في ال ferraille ديال la base، وشدوهم وجابوهم لهنا حباسه، منهم الرئيس اللي كان ديال حسني مبارك. بقى واحد المؤتمر العربي، هو الحسن الثاني الله يرحمه دفعهم ليهم، عطاهم ردهم لبلادهم، وبقى جمال عبد الناصر ما جاب الله وقع له ما وقع له ومرض وتحيد، عاودوا ردوه، ما بغاوش يخليوه يحيد، ردوه، ما تصايبات مصر جا انوار السادات الله يرحمه. انوار السادات هو اللي عتق مصر من المخالب ديال الروس ومن مخالب ديال العرب. D'ailleurs انوار السادات ملي رجع من اتفاقية ديال كامب ديفيد، رجع directement من امريكا جاي للمغرب عند الحسن الثاني، هو اللي تصالحوا مع الدول العربيه، وما سبقات العراق حيدته من الجامعة العربيه. علاش يدير اتفاقيه؟ علاش يدير؟ هرسوا وهرست الدول العربية اللي معاها، غير الله يسمح، الله يسمحهم وصافي. وهذا مشينا مع السياسه، استاذ سميح، رجعنا من هذيك la mission ديال الاعتراض ديال ال capitaine علي نجاب الله يرحمه، وكنعرفو شخصيا، كان ربان ديال طائره حربيه تيضرب ديال F5، ودوز ما دوز ورجع، راه هو اللي كان تيمثل الجمعية ديال دوك السجناء ديال البوليساريو، راه مات هاد الايامات الله يرحمه. ايوا من بعد نعاود نشوفوا لكم شي mission اخرى ان شاء الله. Allez.